السلام عليكم متابعين قناة حب رمان. اليوم رجعت لكم مع وصفة جديدة وهي تمن روبيان. إن شاء الله تجربوها وتعجبكم، ولا تنسون الاشتراك بالقناة إذا ما مشتركين وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، واللايك إذا عجبكم الفيديو. المقادير راح أترك لكم إياها بصندوق الوصف وراح تظهر لكم الآن على الشاشة. ويا روبيان، تمن، بصل، زنجبيل، ثوم وبهارات وملح وشبنت وزيت. وهنا أنا أعد مثل ما تشوفون التمن منقعي، الروبيان غاسلي. حجم الروبيان بكيفكم تريدون، هاي عندي الحجم الصغير والحجم الكبير تقدرون تشتروه وتسووه، ماكو فرق. هنا أنا أول ما نبدي نطبخ التمن نخلي مي وملح. من يبدي يغلي عندنا المي ننزل عليه التمن اللي منقعي نص ساعة ساعة أكثر مو مشكلة. كل ما ينقع التمن فترة يصير أحسن. وأكيد أكو أنواع التمن، كل واحد يعرف نوع التمن اللي يستخدمه. هاي هنا ورا ما طبخناه تقريبا 20 دقيقة ويا المي والملح. هنا راح نصفيه من المي مالته. هنا راح نخليه زيت ونخليه بصل. هذا البصل طبعا دا تشوفون شكله هذا متجمد، يعني مجمد عندنا مجمديه. فنبدي ننزل البصل على الزيت ونبدي نحمس بيه. بس يبدي يتغير لونه ننزل الروبيان. مثل ما قلت لكم الروبيان تقدرون، هاي احنا عندنا الحجم الصغير، تقدرون تستخدمون الحجم الكبير اللي موجود عندكم بالبيت وتبدون تحمسون بيه. طبعا لازم يكون على نار عالية، ومثل ما تشوفون بما انه هو جامد راح يبدي ينزل سوائل من عنده، وما يحتاج وقت. حتى إذا كان الحجم مالته كبير ما راح يحتاج وقت بالطبخ مالته والاستواء. يعني فد 15 دقائق بس يبدي ينشف المي مالته. نبدي ننزل عليه البهارات، هي كركم، فلفل أسود، 7 بهار، شبنت، ثوم، زنجبيل وملح. طبعا هاي الكميات تختلف حسب كمية التمن اللي عندكم اللي تريدون تطبخوه وكمية الروبيان. تقدرون تستبدلون بدال الشبنت، تقدرون تستبدلون الكزبرة الخضراء. طبعا أكيد طعمها طيب ويا السمك، والروبيان يعني يعتبر مثل السمك، فتقدرون تستخدمون الكزبرة الخضراء إذا تريدون، أو الشبنت مثل ما احنا راح نسوي هسه. هنا نزلنا الثوم والزنجبيل والملح. إن شاء الله جربوها وتعجبكم، ولا تنسون الاشتراك بالقناة إذا ما مشتركين وتفعيل الجرس واللايك. هنا ورا ما صفينا التمن وكملنا الحمس مالت الروبيان والبصل والتوابل مالته، راح ننزل عليه التمن هنا ونطبقه. مثل ما شفتوها خطواتها كلها سهلة. طبعا خلال يعني 20 دقيقة إذا نريد نقول طبخنا التمن على جهة بنفس الوقت، وحمسنا الروبيان والبصل والبهارات. فعلى ما يعني صفينا التمن رجعنا طبقناه سوية، وراح نتركه فد 20 دقيقة يتهدر على ربع ساعة إلى 20 دقيقة يتهدر على نار ناصية. هسه قلبناه ونتركه يتهدر. ومثل ما تشوفون شلون صار عندنا لونه وشكله يشهي. إن شاء الله تجربوه وتنطرون رأيكم به. وإلى أن نلتقي مع وصفة جديدة من قناة حب رمان. في أمان الله.